عليكم. أخي بحاجة تقع بنادم هي الكحبة، وخصوصا كتسمع في الدراري الصغار، وخصوصا كتجيك في الليل. اليوم جبت لكم واحد السيرو عجيب ساهل وبسيط للكبار والصغار، مكونات واعرة للكحبة ولضيق التنفس. الناس اللي عندهم الربو، الناس اللي عندهم حساسية الصدر، الناس اللي عندهم كما كيدخل البرد كيبقى يكحبوا. المهم واعر واجمل فيه حيت المواد كلهم اللي فيهم بساطين وفعالين ضد اي حاجه في الجهاز التنفسي، من البلغم، من الحلق للصدر، كلشي زوين. المهم وصفات زوينه، كنحتاجو فيها غير نجمه اليانسون او النجمه، كنحتاجو فيها القرفه، كنحتاجو فيها السكنجبير. هاد المكونات واعرين، راه كيحيدوا بزاف تاع الحوايج اللي كيمرضوا الصدر. المكونات بثلاثه فيهم مضادات الالتهاب والاكسده، ومذيبين للبلغم، يعني ما كيخلوش هذاك الكتارو اللي كتجمع في الصدر، وكتهدئوا الصدر باش ما يبقاش يكحب، يعني الصدر ما كيبقاش فيه الكحبه كيخوى. مزيانين يدسوا على الديكي خصوصا الاطفال، وكيخفوا من اعراض الربو، ومزيان بزاف الحساسيه تاع البرد. الناس اللي يعني ما مروحين ما والو كيدخل البرد كيولى غير الكحبه، غير ضيق التنفس. المهم هاد الوصفه راه مجرباها لي انا ومجرباها لوليداتي. المهم من 6 سنين والفوق ديروا ليهم هاد الوصفه، ما تخافوش منها، واعره. المهم كلهم كنحتاجوه سكينجبير طري، كنشدوه كنقشروه، ضروري نقشروه، والحوايج الاخرين القرفه والنجمه اليانسون شديتهم مسحتهم. كنقشروا على الطريقه باش نحيدوا ليه جلدته. فين قشرنا هاد السكنجبير اللي عندنا، كنجيبوا واحد القرعه تاع الزاج تكون تحتمل درجه الحراره العاليه، من الاحسن تاع الكوفيتير او تاع مطيشه، او ممكن يصبروا العافيه مزيانه، غير غسلوهم واستخدموهم. كنخشم فيهم نجمه البحر، نجمه اليانسون. كنديروا القرفه كنهرسوها باش دغيا يطلق لنا المفعول ديالها، وكنقطعوا السكنجبير طريفات صغيورين باش دغيا يطلق لنا المنافع اللي فيه في السائل اللي غنديرو. واحسن يعني الا صغرتوه ولا حكيتوه راه احسن، دغيا كيطلع طلق كيخرج منه هذاك الشيء كله اللي فيه المنافع كلها. المهم قطعته هناك، حطيت كل شيء المكونات في هذيك القرعه تاع الجلد. غنضيف لهم زيت الزيتون، البكر، انا عندي هنا بكر، من الاحسن الا كان عندكم ديروا، ما كانش بكر المهم الزيت بوحدو، زيت الزيتون راه مزيان الكحبه او السعال، راه بوحدو تسخنوه هكا في معلقه وتاخذوه وتنعسوا، ما كتكحبوش في الليل، غير هي ما كيبغيش البرد، يعني كتبغي تجمدوا على البرد. المهم درت هاد الكميه صغيره باش دغيا تسالي ليا ويبقى المفعول ديالها مركز وجديد، غير قليله. هاد الكميه اللي درتها انا غير قليله، يعني قد هذاك الشيء اللي درته، قد المقادير تاع اليانسون وتاع القرفه وتاع السكنجبير. غنجيب هنا واحد الكميله او كاسرونه صغيره ندير فيها الماء، وغنخليها طبخ مزيان في حمام مائي. هاد القرعه غنخليها حتى غينشف الماء، يعني راه كتبقى خليتها نص ساعه. المهم الاحسن الا درتوها كوكوت غتخلوها غتصفر، تخاسوا لها قسمين وتطفوها. انا خليتها تبرد فيها، انا هنا خليتها تبرد، دفع دفع ماشي برد، خليتها تدفى باش يذوب ليا العسل مزيان، حيت فيا ما خليته يبرد ولكن ما غيذوبش ليا العسل مزيان. ومن الاحسن البنات خلو فيه هذاك سكنجبير وقرفه وعود اليانسون او نجمه اليانسون باش يبقى يطلقوا. انا غنضيف ليه واحد المقدار تاع العسل، ضيفوا اللي عجبكم، الحلاوه اللي كتعجبكم، معلقه جوج ثلاثه، المهم العسل راه واعر الا الربو وحساسية الصدر والسعال عموما. غير بوحدها تاني مع كاس الحليب، قبل من الناس اللي فيه البرد او اللي يحس براسو ضاربو البرد، قبل ما تجيك كحبه يديرها بنادم يحس براسو ماشي هو هذاك يديرها كيصبح بخير. ممكن نحلوه ونخليه حتى يبرد. المهم هنا خليته تبرد مزيان وطلقوا فيه هذاك السكنجبير والقرفه، طلقوا فيه مزيان. دوكا نقدر نحيدهم صافي. درك البنات غنجيب واحد من الاحسن، نجيب واحد القرعه تاع السيرو يكون خاوي عندكم، وغسلوها غسله مزيان، غسلوها بما طيب وخلوها حتى في ذوبها. ما درتوش السيرو تاع الدار، من الاحسن هذاك القرعه تاع السيرو كيكون احسن، حيت كيكونوا غامقين ما كيدخلوش الضوء باش ما يفسدش لينا دغيا. المهم انا غنجيب واحد الدواز او انبوطه، غنحطو في قرعه غندوز. المهم غنصفيهم هذوك القرفه وهذاك الشيء ما نخليهمش. المهم البنات عندي بزاف تاع الوصفات تاع البرد او الوصفات تاع الكحبه او تاع الصدر. عندي واحد الخبره مع ولدي، اكتسبت واحد الخبره. المهم بقيت كنجرب كل مره كنجرب حاجه تعرف اللي كينفع شويه واللي كينفع بزاف. المهم التجربه كاينه. المهم هذا هو السيرو راه واجد، نوريكم كيفاش اخذ ديالو.
المهم السيرو فين كيوجد لينا كنحتفظوا به غير برا. دركا مع الحل بارد تحتفظوا به غير برا في شي بلاكار، المهم في بلاصه تكون مظلمه. الكبار كناخذوا معلقه الصباح قبل الفطور ومعلقه في الليل قبل النوم. للصغار معلقه صغيره في الفطور، في قبل الفطور يعني في الصباح كما كنوضوا كناخذوا معلقه صغيره، وفي الليل قبل النوم او في الفراش تعطوهم معلقه. اخر حاجه هي اللي ناخذ معلقه منه. المهم راه واعر البنات مزيان الستر. المهم راه ما كتبقى لا كحبه لا والو. المهم الله يشافي الجميع، الله يجيب لكم الشفاء وبسلام عليكم.